السلام عليكم خويا توفيق. يا خويا خدمة، وينك يا بن عطية؟ وينك؟ ارواح نعت لك، ارواح ارواح نقريوك احنا، ارواح تكسروا في الدنيا في البلاد. شوف كعبه بحدة كعبه. ما شاء الله اخويا. غلطه، هم les experts هم واقفين اخويا، هم الخدامة ما شاء الله. شوف يا سيدي الوالي، هم يوقفوا على بلادهم هنا، ماشي كيما حنا نحبوا بلادنا اخويا، خصنا نصور لكم ونعتو لكم كيما. شوف خويا، راك تشوف بن عطية، راك تشوف كتسرق في الصوارد انت. انا في اوروبا ونحبوا البلاد اخويا. الناس واقفة هنا، هم les contrôles، هم les experts. طريق ملاحة ما شاء الله اخويا. ما فيها حتى وانا يخدموا هنا. ولا تسرقوا في les milliards، ما تخدموش في بلادكم، حرام عليكم والله حرام. شوف يا سيدي الوالي.